عسل مسموم يقدم لكم كاظم القريشي بشكل جديد وشخصية غريبة ما حد يعرف واقفة ويا منه. شخصيات القديمة تختلف عن بعضها، لكن شخصيتي بعسل مسموم ماكو مثلها. انتظروني في رمضان على MBC العراق حتى تعرفون شنو قصدي.